السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو رقم 3 من الدرس ديال المعلم في المستوى. إذا التمرين رقم 3 سوا A les coordonnées de A moins 1 2 B 0 1. السؤال الأول placer les points A et B sont dans un repère orthonormé OIG. يعني غادي نبلاصيو A و B في هاد الغوبير orthonormé. A ندير لي X moins 1 Y 2. إذا هادو هما لي X هنا، هذا هو إيكغيك. محور الأفاصيل أو أكس دي زابسيس. محور الأراتيب أكس دي زوردوني. إذا أ ناقص واحد جوج، ناقص واحد في إكس هي هادي، و جوج في إيكغيك إذا هنا. بي هي صفر في الأفاصيل و واحد في الأراتيب، هنا صفر في الأفاصيل، أراتيب واحد، يعني بي كاينة هنا. Déterminer les coordonnées du point A' symétrique de A par rapport à B. إذن السؤال كيقول حدد إحداثيات النقطة A' مماثلة النقطة A بالنسبة للنقطة B. إذن هنا خصنا نخدمو شوية عقلنا باش نعرفو الحل ديال هاد السؤال. إذن أول حاجة نحاولو نرسمو المماثلة ديال النقطة A بالنسبة للنقطة B. المماثلة ديال النقطة A بالنسبة للنقطة B فين غادي تجي؟ دوز من هنا تجينا هنا. إذن هادي هي أ بريم. مطلوب منا أننا نحددو لي كوردوني دو أ بريم. إذن أول حاجة نحددهم غرافيكمون، يعني انطلاقا من هاد المعلم. الإحداثيات ديال أ بريم شحال غادي تكون؟ هو مطلوب منا أننا نحسبوهم، ولكن غادي نديرهم و نتأكدو بالحساب. إذن لي كوردوني دو أ بريم شحال عندو في إكس؟ واحد، في إيكغيك زيرو. إذن هذا هو الجواب، ولكن حنا مطلوب منا أننا نحسبوه ماشي بهاد الطريقة هادي. إذن كيفاش غادي نديرو؟ إلا كانت أ بريم هي مماثلة أ بالنسبة للنقطة بي، هذا شنو كيعني؟ بلي بي راها منتصف أ بريم. بي ميليو دو سيغمون أ بريم. وإلا كانت بي ميليو دو سيغمون أ بريم، شنو كيعني هذا؟ بلي إكس بي شنو كيساوي؟ هو إكس أ زائد إكس أ بريم سور دو. إيكغيك ديال بي شنو غيساوي؟ هو إيكغيك أ زائد إيكغيك أ بريم سور دو. لي كوردوني دو أ إي بي عندنا، يعني عندنا الإحداثيات ديال أ و بي. غادي نعوضو إكس بي شحال هي؟ هي صفر. شنو كتساوي هاد صفر؟ هي إكس أ اللي هي ناقص واحد زائد إكس أ بريم ممعروفاش سور دو. نمشيو لإيكغيك بي. شحال عندنا إيكغيك بي؟ هي واحد، كتساوي لنا إيكغيك أ هي جوج زائد إيكغيك أ بريم سور دو. إذن هادي عندنا معادلة بسيطة. إلا بغينا نحلو هاد المعادلة شنو غادي نديرو؟ غادي نضربو هنا زيرو في جوج، غتولي لنا هي زيرو. جوج تساوي ناقص واحد زائد إكس أ بريم. زيرو في جوج هي زيرو تساوي ناقص واحد زائد إكس أ بريم. إذا إلا بغينا إكس أ بريم شنو غادي نديرو؟ غادي ندوزو ناقص واحد للجهة الأخرى. شنو غتولي لنا؟ هي صفر زائد واحد هي واحد، داكشي اللي عندنا. إكس أ بريم واحد، وهادشي اللي لقيناه انطلاقا من المعلم ديالنا. نمشيو لإيكغيك. إذا حتى هنا باش نحسبو غادي نضربو جوج في واحد تساوي جوج زائد إيكغيك أ بريم. جوج في واحد هي جوج تساوي جوج زائد إيكغيك أ بريم. إلا بغينا إيكغيك أ بريم غادي نرجعو جوج للجهة الأخرى، جوج ناقص جوج، إيكغيك أ بريم هي صفر، داكشي اللي لقينا. إذا أ بريم هي الإحداثيات ديالها واحد صفر. إذا نمرو للتمرين الموالي. تمرين رقم 4 soit A 1 1 C 2 4 placer les points A B dans un repère orthonormé OIG. إذن A غادي تجينا هنا
واحد في الأفاصيل واحد في الأراتيب. سي جوج ربعة، جوج في الأفاصيل وربعة في الأراتيب، واحد جوج ثلاثة ربعة. Soit B le milieu du segment AC. Déterminer les coordonnées du point P. إذا les coordonnées du point P شنو غادي تكون؟ هي XA زائد XC sur 2 حيث P هي الميليو ديال AC. نحسبوها A XA واحد XC جوج، واحد زائد جوج على جوج هي تلاتة على جوج. نمشيو ل Y B هو Y A زائد Y C sur 2. Y A زائد Y C واحد زائد ربعة sur 2 5 sur 2. لي كوردوني دو P هما تلاتة على جوج خمسة على جوج. السؤال اللي من بعد، السؤال A نمشيو تلاتة. Détermine les coordonnées du point B' symétrique de B par rapport à A. إذا نحدوه من المعلم ديالنا ونحدوه بالحساب. إذا les coordonnées du point B' يعني النقطة B' symétrique de B مماثلة النقطة B بالنسبة ل A. إذا B مماثلة النقطة A بالنسبة مماثلة النقطة B بالنسبة ل A. إذا نمثلو بعدا B في المعلم ديالنا B تلاتة على جوج هي واحد فاصلة خمسة، وخمسة على جوج هي جوج فاصلة خمسة. إذا B فين غادي تجينا؟ واحد فاصلة خمسة هنا تقريبا، جوج فاصلة خمسة هنا. إذا B هي هادي سيمتريك دو B par rapport à A، يعني فين غادي تجينا؟ غادي تجينا تقريبا، نستعملو مسطرة غير تقدير، متأكدينش من بلاصتها مزيان ولكن غادي نعرفوها بالحساب. تقريبا واحد سنتيم، هنا تقريبا واحد سنتيم تقريبا غتجينا هنا بي بريم. إلا كانت بي بريم هي مماثلة بي بالنسبة ل أ، هذا شنو كيعني؟ بلي أ راه لو ميليو دو سيغمون بي بريم بي، يعني أ ميليو سيغمون بي بريم. إذا لي كوردوني دو أ إكس أ شنو غادي يساوي؟ هي إكس بي زائد إكس بي بريم سور دو Y دو أ هو Y بي زائد Y بي بريم سور دو. إذا لي كوردوني ديال أ و بي عندنا، غتبقى لنا لي كوردوني ديال بي بريم غادي نخرجوهم من المعادلة. إكس أ هاهي هي واحد تساوي إكس بي هاهي تلاتة على جوج، ولا ندير واحد فاصلة خمسة بحال بحال، زائد إكس بي بريم سور دو. نمشيو ل Y دو أ هي واحد تساوي Y ديال بي لقينا هو خمسة على جوج ولا جوج فاصلة خمسة زائد Y بي بريم سور دو. إذا باش نحل المعادلة غادي نضربو جوج في واحد تساوي واحد فاصلة خمسة زائد إكس بي بريم، جوج في واحد هي جوج كتساوي واحد فاصلة خمسة زائد إكس بي بريم. باش نلقاو إكس بي بريم غادي نديرو جوج ناقص واحد فاصلة خمسة تساوي إكس بي بريم، جوج ناقص واحد فاصلة خمسة هي صفر فاصلة خمسة. إذا حنا لقينا الأفصول ديال النقطة بي بريم لي هو صفر فاصلة خمسة. نمشيو نقلبو على الأورتوب دابا، نضربو حتى هنا جوج في واحد هي جوج
2.5 زائد إكغيك بي بريم. إذا 2 في 1 هي 2 كتساوي 2.5 زائد إكغيك بي بريم. إذا باش نلقاو إكغيك بي بريم غادي نقصو 2 نقصو منها 2.5. 2 ناقص 2.5 هي 0 ناقص 0.5. تقريبا داكشي اللي لقينا في المعلم ديالنا. شوف فين جات بي بريم. إذا هنايا إلا سقطنا على محور الأفاصيل هنا إذا هي 0.5، سقطنا على محور الأراتيب ناقص 0.5. دونك لي كوردوني ديال بي بريم غادي يكونو هي 0.5 يعني إكس 0.5 و إكغيك ناقص 0.5 ولا 1 على 2 ناقص 1 على 2. من بعد déterminer les coordonnées de vecteurs AB et BC. إذا نبداو مع لي كوردوني ديال AB. باش نحسبو لي كوردوني ديال AB خصنا لي كوردوني دو A و لي كوردوني دو B. لي كوردوني دو A عندنا هما 1 1 و لي كوردوني دو B حتى هما حسبناهم 1.5 و 2.5. إذا لي كوردوني دو AB شنو كنديرو؟ كنفتحو قوس. أنا مكنديروش تساوي، كنفتحو قوس. غادي نبداو x de B ناقص x de A فاصلة y de B ناقص y de A. دونك لي كوردوني دو AB x de B هي 1.5 ناقص x de A هي 1 فاصلة y ديال B هي 2.5 ناقص y ديال A هي 1. إذن الإحداثيات ديال أ بي 1.5 ناقص 1 0.5 2.5 ناقص 1 هي 1.5. يمكن لكم هنا دبي تخدموا بثلاثة على 2 ويمكن لكم تخدموا هنا بالفاصلة يعني 1.5 هي 3 على 2 2.5 هي 5 على 2. غتخرج لكم هنايا إلا خدمتو بواحد بثلاثة على 2 5 على 2 غتخرج لكم هنايا 1 على 2 وغتخرج لكم 3 على 2. نمشيو لي كوردوني الآن ديال بي سي. إذا لي كوردوني دو بي سي ديال فيكتور بي سي شنو غادي نديرو؟ إكس سي ناقص إكس بي فاصلة إكغيك بي ناقص إكغيك سي. عفوا قلبتهم هنايا، كنبداو ديما بالسي. إكس سي ناقص إكس بي. إكس ديال سي إكس سي هي 2 ناقص إكس ديال بي 1.5 فاصلة إكغيك ديال سي 4 إكغيك ديال بي 2.5. دونك لي كوردوني دو فيكتور بي سي 2 ناقص 1.5 0.5 4 ناقص 2.5 هي 1.5. إذا هذا هو التصحيح ديال التمرين رقم 4.